يا اخي مدري ان الرابط ما يشتغل. لا انتبه العربيات تتفجر. وينهم؟ علي الحرام انه هكر، والله انه مفعل والله. كلها اللي تطيح كلها تشت. طيب.